الدنيا ما تغيرت، بشرنا تغير. تعرفون شنو اللي تغير بالبشر؟ كل شي. أسأل عليهم هواي، كل دقيقة أسأل عليهم، كل ثانية أسأل عليهم. ثاني شفت نفسي قلت أعتقد انطيتهم أكثر من حجمهم، قلت ما راح أراسلهم هذا اليوم، ما راسلتهم، قلت خلي بس كت يسألون علي هاي، وانتظر هذا اليوم وانتظر يومين واسبوع واشهر وسنين وماكو رسالة، وكل ثانية ادخل للمحادثة انتظر رسالتهم. تاري هاي الناس ما عشتني على مصلحة. الحبيب خاين، الصديق يغدر، ايش تترجى بعد؟ الله كريم. تون تون.